الاساسيه اللي كانت عندنا هو ان حتى واحد فينا ما باغي يدي هذاك الشيء اللي تعلم معاه. داك الشيء بغينا نتقاسموا مع الناس اللي معانا، مع شباب اخرين، مع شباب اخريات، ومع ناس اخرين. هذا الشيء راه حنا كنديروه وليس اخرى، ولكن ما كافيش. هذاك الشيء اللي كنتقاسموا مع الاطفال ومع الشباب في مجموعه ديال التنظيمات اللي كنشتغلوا فيها ما كافياش، بغينا نزيدوا اكثر. هذه الاولى. الثانيه، الهدف ديالنا هو نكونوا قوه اقتراحيه. عندنا مجموعه ديال الحوايج، مجموعه ديال الافكار اللي ممكن نقدموا. في الواقع هو ان في الوقت اللي وصلنا لهذه المحطه اللي هي نعتبرها منذ ان حصلنا على وصل الإيداع، هي محطه اولى، لان قبل منها كانت محطه طويله لم نحصل فيها على وصل الإيداع. وبالتالي كاين واحد المجموعه منكم اللي حضروا معنا في الاجتماعات الاولى واللي شافوا وعرفوا كيفاش شنو هي الاشياء اللي كنا كنعانيو منها، واللي حاولنا المساله الاساسيه وهي الاستقلاليه. الاستقلاليه كنعرفوا كلنا المغرب كيفاش خدام، كاين مجموعه ديال الجمعيات تابعه احزاب ديال المتقاعدين، كاين جمعيات تابعه للنقابات، كاين جمعيات تابعه لمجموعه ديال الوزارات. هادشي كله رفضناه وقلنا بان خص تكون جمعيه مستقله. اكيد اننا غادي ناكلوا العصا، اكيد غادي نلقاو العراقيل، اكيد غادي نلقاو مجموعه ديال المشاكل اللي نحاولوا نتجاوزوها واللي تمكننا من تجاوزها حتى حصلنا على وصل الإيداع وتمكن. تحية. أنا شاطر كبيرة، نائبة رئيس جمعية المتقاعدين والمتقاعدات. أهتم بهذا الجانب فيما يتعلق بحق المتقاعد في الصحة وفي الترفيه وفي الأنشطة الاجتماعية والثقافية من أجل دعم ومساندة المجتمع المغربي ككل والأجيال المستقبلية. لماذا؟ لأن المتقاعد له خبرات عميقة واسعة في عدد من المجالات سواء في القطاع الخاص أو في القطاع العام، ومن الأجدى والأفيد للمجتمع المغربي والاقتصاد الوطني هو الدفع بهذه الخبرات لتقديم المساعدات والدعم للأجيال المقبلة. محمد صنادور، كاتب الوطني لجمعية المتقاعدين. اليوم نعقد الدورة الأولى للمجلس الوطني للجمعية، دورة المرحوم الفقيد شكيب أرسلان، فقيد الحركة المغربية للتقاعد. خلال هذا المجلس الوطني تم وضع مجموعة ديال البرامج، تم هيكلة ديال مجموعة ديال اللجان اللي غادي يشتغلوا عليها خلال ما تبقى من الدورة. وشكرا. شكرا. محمد علي الحداني، مسؤول في لجنة التكوينات وعضو في السكرتارية ناسيونال الكتابة الوطنية لجمعيات المتقاعدون. اليوم كان عندنا اللقاء الأول لتكوين المجلس الوطني للجمعية. مر النقاش في نقاش ودي، كان واحد الوعي كبير بالمسؤولية ديال الإخوان اللي حضروا كاملين. كان إقبال كبير على اللجان، كنظن أن كلشي الناس اللي حضروا تسجلوا في اللجان، وهذه بادرة طيبة بالنسبة للحياة ديال المتقاعدين في المغرب.